هاي بويز اند جيرلز، ومرحبا بكم معي في حصة جديدة بقناتكم أتعلم الإنجليزية مع أمل. إذا مرحبا بكم معي اليوم راح ندرسوا درس السنة الثالثة متوسط، اللي هو the sounds. أوكي، قبل أن أتطرق إلى درس اليوم، قوموا بالاشتراك في القناة إذا أعجبكم الفيديو. كذلك اضغطوا على زر الاشتراك، وإذا عندكم أي استفسارات أو أي مواضيع تريدوني أن أطرحها عليكم ولا نفهمها لكم في الحصص الجاية، اتركها لي في التعليقات، وإن شاء الله نتمكن باش نحقق لكم كاع واش راكم حابين. إذا اليوم راح نديرو درس السنة الثالثة متوسط، قلنا اللي هو the sounds ولا the pronunciation، معناتها كيفية نطق ذلك الحرف باللغة الإنجليزية. عندنا حرفين، حرف الاف وحرف الفي. اوكي، عشان تكونوا تشوفوهم مليح، عندنا حرف الاف وحرف الفي. في الفرنسية نقروه اف، والفي نقروه في. اوكي، لكن في اللغة الإنجليزية يتبدل. كيفاش يتبدل؟ كي تلقوا هذه الخطوط هكذا ومحطوط الحرف هنا في الوسط، اذا هنا راح نقولوا الصوت، معناتها الصوت تاعه في الكلمه او في وسط الكلمه كيف يكون. اوكي، هذو الفي والاف هما consonant sounds، معناتها اصوات ساكنه ماشي متحركه. الحروف المتحركه اللي هما the vowels ماشي consonant. اوكي، الفاولز هما ا او يو او و اي، هادو اللي يحركوا الكلمة. اما الكونسونانت كيما اف، كيما في، كيما كي، كيما الكي، كيما الجاي وهي راحة. اوكي، هما حروف دوك نفهمكم اكثر. كي نلقوا الاف هذه اللي راها عندنا هنا، ها، ونلقوا حداها حرف متحرك اللي هو الأ، تولي فا. علاش؟ لانه هذا الحرف هو اللي حرك هذه فا. اذا هذا حرف ساكن وهذا حرف متحرك، هذا كونسونانت وهذا فاول. اوكي، اذا هذا غير موضوع خفيف بغيت نوريه لكم، احنا الفائدة في النطق. اوكي، هذا درس سهل جدا. كيفاش تعرفوا؟ نروحوا للاف كي تلقوا اف مكتوبة هكا ولا مكتوبة في وسط الكلمة كيما هكا، تنقرا دائما اف. اوكي، اذا دائما تحطوها في الاف، ما تحوسوش على حاجة اكثر. كيما family، friend، هنايا تتبدل. اوكي، كيما هنا stuff، اذا كاين بعض الاشياء اللي لازم لكم تحفظوها. تبعوا معي. كي كاين البي حداها الاتش، بي اتش تنقرا اف، هذه البي اتش نقروها ف. اوكي، هذه البي اتش دائما نقروها ف، فنقولوا فون. اوكي، فون، هنا تتخيلوا بلي كاينه اف، ما تتخيلوش بلي كاينه بي اتش. اوكي، اذا يقولوا في القاعده انه هذه البي اتش تنقرا اف كيما اف. اوكي، كيما فون. ثاني القاعده الثانيه هي هذه الدوبل اف تنقرا ف، فنقولوا ستاف. اوكي، ستاف معناتها نطقنا الاف. كاين الاخيره اللي هي جي اتش. اوكي، جي اتش ليس غالب الاحيان كيما بي اتش تنقرا دائما تنقرا اف، لكن جي اتش كيما لاف، هنايا لاف اذا قريناها اف. لكن في الحالات الاخرى لا تقرا اف، وانما تقرا ما تنقراش اصلا. هي من الحروف الساكنه، ماشي ساكنه، silent letter، صامتة، حروف صامتة. اوكي، ليس دائما نقرأها اف. اوكي، ولكن في بعض الاحيان تكون مكتوبة لكن صامتة، وليست ما نقروهاش، نلقوها هكا لكن ما تنقراش كاع. اوكي، هذيك في حالات اخرى. لكن في بعض الحالات تنقرا جي اتش تنقرا اف، كيما هنايا عندنا لاف. اوكي، لاف. نروحوا الان للفي. الفي هي سهله. الفي كاع الفي اللي تلقوهم ينقروا في، كاين غير حاله واحده فقط اللي هي الاف تنقرا في حاله واحده فقط اللي هي اوف، فما نقولوش اوف وانما نقولوا اوف. اوكي، اللي تكون فيها اف وحده و او حداها، اذا هذه تنقرا في. هذه الاف اللي راكم تشوفوا فيها تنقرا في، ما تنقراش اف. اوكي، والاخرين يقراو كاع في كيما هاف وفيرب. اوكي، قريناهم في. اوكي، اذا قلنا في حاله واحده هي الاوف تنقرا في. هادو هما ماشي واعرين بزاف. حفظوا بان في الاف
كاع الاف ينقروا اف، الا كاين بي اتش تنقرا اف دائما، دبل اف تنقرا اف، لكن في حاله جي اتش خطرات تنقرا اف وخطرات تنقرا ما تنقراش اصلا. اوكي، عندنا هنايا في الفي كي تلقوا في تحطوها في خانة الفي كيما هاف فيرب. كاين غير حالة واحدة يعني ويحطوها لكم في أغلب الأحيان هي اوف، ويعني لازم تكونوا عارفين بلي اوف تنحط في الفي، تنقرا من الفي، فنقولوا اوف ما نقولش اوف. اوكي، هذه هي. اذا نروحوا للتمرين تاعنا بسيط ونحلوه مع بعض. اذا عندنا activity 1 input، يعني نضع هذا put this يعني words in the right column، يعني قم بوضع الكلمات في مكانها المناسب. عندنا هنا van، اذا تنحط في الفي، خاطرش قلنا فان، وقلنا كذلك في القاعده ان كل في تنقرا في، يعني سهله هذا الفي تنحط في الفي. فاست قلنا تاني الاف دائما كي تلقوا اف تحطوها ديريكت في الفي بلا ما تقروها كاع، فاست تنحط في الفي. فور في الفي. هنايا عندنا بي اتش اللي قلت لكم دائما تنقرا، هاي هلا قلت لكم بي اتش دائما تنقرا اف، بي اتش تنقرا اف، فنقولوا فيزيكس. فيزيكس اذا قريناها اف. في تنحط ديريكت. ليف، هاف في الفي. سيف فيرست في الاف. فاين في الاف. ادفايس، اوكي ادفايس في الاف في الفي عفوا. اذا كل حاجه اللي قلت لكم عليها يعني كي تلقوا الاف تعطيكم الاستاذه التمرين بلا ما تخموا، اللي فيها الاف تحطوها في الاف ديريكت، اللي فيها البي اتش تحطوها في الاف ديريكت. اوكي، اللي فيها الفي تحطوها في الفي ديريكت. كاينه غير اوف اللي قلت لكم عليها هذه تحطوها في هنا، ما تحطوهاش هنا، هذه الاوف تحطوها هنا في الفي. اوكي، اذا هادو هما القواعد سامبل ماشي واعر كاع التمرين. راح نوريكم الحل، راح نكتبه دروك ونوريه لكم. اذا هذا هو الحل. ها كيما لاحظتوا لي فيهم الاف بي اتش والاف حاطينهم في الاف، واللي فيهم في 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 حاطينهم في الفي، وهذه اوف تاني حطوناها في الفي. اذا هذا هو حل تمرين، يعني تمرين سهل ودرس سهل جدا، يعني غير حفظوا وراهم لين حطوا هنا وراهم لين حطوا هنا، وان شاء الله يعني بالتوفيق في مساركم الدراسي. هنحط لكم دروس اخرى اضافيه، والى اللقاء يعني معي في قناتي المتواضعه.